السلام عليكم حبايب قلبي، رجعت وياكم مقطع جديد، معكم سنفور عراقي. اليوم تصويرنا بال iPhone 13 Pro Max. راح اخذ كم سفرة سياحية و vlog، راح اشوفكم المناطق المرتبة بعد اسعد عدانة من طورها ب 2026. انتظروا الفيديو للاخير وراح اشوفكم اجواء البصرة. تحياتنا لكم. عمي اليوم لقيت سيارة ابو جنة، يعني ويا ال vlog. هاي سيارة ابو جنة، الفايز ابن البصرة تقريبا، الفايز بالاربعة، صح؟ بالاربعة هو وعقيل الطيب. هاي شوفوا السيارة قدامكم، صدفة ولقيتها والله. كان نوصل بياسين خريبط. عمي شوف ما شاء الله، شوف، ويقول لك اسعد عيدانه ما يشتغل. شوف شوف الاجواء عمي، شوف الاجواء. شنو البصرة صارت احسن من الكويت، كفيكم الله. هنا أنا تقعيد انت والضلع مالك. اي هسه يقولون اخوان، يقول هذا لاذع مسودن يصور الظهر. لا حبيبي، انا صورت vlog على مود اشوف قناتي اذا استمر بيها، مثل بالفلوقات مثلا، اي محتوى لا نزلنا باليوتيوب اشوفه ينجح لا ما ينجح. اي فشوف الاجواء، تعال خلينا اوريكم بعد. okay، ترى جهازي كل ما تطلع درجه حرارة بال iPhone شيل على قلبي، كل ساعة ابرده وارجع اصور. شوف الفيديو اللي وراه. عزيزي المشاهد او عزيزي المشاهده، انت ببيتكم ما مطبقينه من هذا مرمر. عمي البصرة وحق الله صارت احلى من الكويت. هسه يقول لي فرحان، لا والله فرحان انه عندنا حديقة نتونس بيها، نطلع بيها. اي ما قبل ما عندنا ب 2012، ب 2013 كنا بس سكراب، والله كنا سكراب. شوف شوف الاناقه، شوف الترتيب، يلا بالله شوف شوف الشجره، شوف الترتيب عمي. هنا شو اقول لك، يا شط العرب يا اني جيب عائلتك تونس، ايش مالك باقي بالبيت؟ طبعا هاي غرف مال استراحه، وبيها حمام وبيها مطبخ، يعني وين اكو بيت بالحديقه. شوف شوف المنظر، شوف الترتيب عمي، شوف صدق تحجون، شوف الترتيب، شوف الدنيا. بس بشي واحد غلط، لازم يخلون هنا اشارة مال عبور، تجي سيارة تجي شيء، والله العظيم لا يندعم طفل، انت تندعم طفله. شوف الترتيب، شوف الاناقة، والله العظيم اسعد عيداني جاي يشتغل بصورة صحيح، بس العراقيين ما ادري مالهم. شوف والله العظيم، شوف الترتيب. تعال خلنا اوريكم بعد. اتحداكم تحدي، اذا تعرفون هاي الحصوات ليش مخلينها هنا. أنا ليش؟ انا افهمك ليش مخلي هنا. ها بدل ما تمشي على الزرع منا، تمشي من هاي الصفحة منا، شوفوا ها تمشي منا. طبعا اعذرونا انا ما لابس نعال، حذاء، لابس نعال تكرمون. شوفوا هاي فنك مال من هذاك الرصيف عادي يمشون بيه يجون بيه، هاي مال مين؟ فنكم مال اهل البيسكلات، هذا رايح وهذا جاي، حتى المعوقين بالعربانه باي شيء، هذا المشي الهم وجاي منه، وهذا من هنا رصيف يمشون عليه الناس، وذيك سيارات. زين خلنا اقول لك بعد، حتى كرفانات مال قهوة ومال شاي وهاي السوالف موجودة هنا. تعال خلنا نشوف كم بعد. شباب نظيفين واكو شباب قذاره عندهم full، يعني بتلقى بيتهم صحيح وسخ، يعني هسه هاي حاوية مخلي لك هنا، انت بيك مرض تذب هنا، تاكل وتبعرن وتذب هنا. ليش؟ خاب شيله هيجي، وين تذبها؟ ذبها بال90، ايش مالك؟ الحمد لله والشكر على نعم العقل. هو تلقاه استغفر الله باطه وسخ، وتلقاه ما يحط عطر، بس ماي ويكشخ ويطلع، ذبه بالحاويه. بس تخيلوا وياي يعني شنو هالمنظر، شنو هالاناقه، شنو الترتيب. يا اخوي يقول لك اطلع برا العراق وتونس هناك وجنه. لا حبيبي، اسعد عيداني قلبها مو جنة، ام جنة. ده شوف الترتيب، شوف البصرة العظيمة، شوف شوف عمي، شوف الترتيب، شوف هاي، شوف تجي تتونس هنا انت وعائلتك، طب لل center تاخذ لك مثلا عشاء مرتب وحبشكلات، تيجي هنا تاكل متخلص تبن بالحاويه، وهنا وش تسوي؟ تونس براحتك، شاي قهوة هاي السوالف، تونس. ترى مو شركة نرجس طلعت، يعني مو اسعد عيداني هو اشتغلها، طلعت هاي الشركة اسمها، شوفوها، شركة الماء اسماء دولية، مش اسمها. يعني هم ذول مشتغلينها. شوف انا جاي اصور، يعني هاي الدولة اي يا شركة. اعتذر على السحقة. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ باوعت لها عبالي مسيحيين. عمي عمي، شو يسوون عمي؟ شنو الترتيب؟ شنو الاناقة؟ شنو حتى علك شادين هنا. والله العظيم هذا علك. شوف الترتيب، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوي شوي البصرة تتطور. اي والله، شوف هاي كلها فلوس، كلها مليارات. والله يقول لك ما عندنا ما عندنا. ده شوف شوف الترتيب، شوف الاناقه، شوف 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 شوف. هاي بيتكم بالحوش ما عندكم. هاي ما اقدر اصعد فوق، ما ادري ممنوع، والله ما ادري، خاف اصعد. خلنا نصعد. شوف شوف اللي شوف الصلابيخ، شوف. هي رجعت لكم عمي، شوف ها عادي، والكم ما اقدر اصعد، ما اقدر اصعد. شوف الترتيب، اقدر اصعد. اليوم صعدت فوق اعلى غنة. يا اخوان ويا اخوات، شنو رايكم بال vlog يوم الجمعة؟ واذا عجبكم هذا الفيديو ان شاء الله انتظروني بفلوقات حلوة ومرتبة. ولكن انا اليوم صورت وتعبت وانهلكت، لكن راح اصلي واتغدى واسبح وارتاح. okay، وان شاء الله مستمرين وياكم باليوتيوب، ما عندي غير محتوى بس فلوقات، وانتظروني فيديو جاي قريبا. يلا مع السلامة.